واحد النهار نبداو الجريمة ديالنا. واحد النهار واحد السيد في واحد الخلا تيدور، راجل عادي تيدور في الخلا، هو يلقى واحد المراة او بنت لابسه حوايجها وشي ميته ومدفونه، ولكن داك اللي دفنها دفنها شي دفنه ديال الزربه، واخا مغطيها بالتراب باينة من التراب، رجليها يديها كذا كذا. Bon المكان تحت نفوذ الشرطة علموا البوليس جاو لعين المكان، داروا المعاينات اللازمة، هزوا ديك الجثة ديال ديك البنت، داوها المستودع ديال الاموات وحطوها وبدا البحث. هذيك البنت جاو المصالح التقنية لعين المكان، خدوا البصمات ديالها وداوهم وتعرفوا على البنت، تعرفوا على ديك البنت ولا سميتها، البصمات ديالها، تعرفوا على سميتها وفين ساكنة، ومشاو للدار ديالهم، والدار ديالهم قالوا هي هذه بنتنا. جاو وراهم العائلة ديالها وداهم مستودع الاموات وشافوا البنت، قالوا هذه بنتنا. بنتكم اش تدير؟ وسي تخدم على راسها تترزق الله. قالوا عطينا شي تصويره ديالها، خداو التصويره ديالها قارنوها مع البنت هي هذيك، اكدوا المعلومات كاع اللي خصهم من عندك العائلة، تبين لهم بان بنتهم هذيك بنتهم. بالبحث اللي داروه تما مع الناس مع الجيران مع كذا، تبين ان ديك البنت من بائعات الهوى، بائعات الهوى، دوك البنات مساكن اللي تيخرجوا فساد، ولكن عايشين هكا تيترزقوا الله، ما عندهم شيء. Bon مشاو البوليس تيبحثوا على اماكن تتكون فيها، مشاو لاكادير، مشاو تيدوروا في les discothèques، تيدوروا في les bars، تيسولوا البنات ديال الشارع، داروا حملات تطهيريه، جمعوا البنات تيجمعوا البنات فيها حمله تطهيريه باش يتحققوا منهم شكون اللي مبحوث عليها، شكون هذه شكون هذه، ومن نفس الوقت تيسولوهم على ديك البنت، تعرضوا لهم ديك الصورة ديالها. حتى جات واحد البنت قالت لهم هاد البنت تنعرفها، وهاد البنت تنعرف حتى صاحبها، وصاحبها ها سميتو صاحبها سميتو الحسين. هاد الحسين عنده moustache كبير، تيجي معاها ديما، هو costaud، تيجي معاها الديسكوتيك، تيجي معاها les bars. الايام الاولى كانت هاد البنت ما عندها حتى شي واحد مصاحبه معاه، ولكن من تعرفت مع هاد الحسين ما بقاش تتفارق معاه. شكون هو هاد الحسين؟ ديك البنت قالت لي مودي انا ما تعرفوش ولا تعرف دار ولا شي حاجة، تعرف الحسين. الحسين جا، الحسين مشى، هي انا كنت عند الحسين تتعاود ليها البارح قصرت انا الحسين، في كان دار الحسين الله اعلم، اش تيخدم الحسين الله اعلم. ثانيا ما صاحبش معاه مده كبيرة، الا تعرف هو وياها شي شهرين ولا ثلاثة بقات تمشي هي وياه، حسبت الصلحات ديال ديك البنت. Bon بقاو تيبحثوا مع les videurs، les videurs هما تيكونوا في الابواب ديال l'hôtel وال discothèque وال bar، تيكونوا تيعسوا الناس، تيعسوا فرنساوي سميتهم les videurs، حراس يكونوا في الباب تردوا بالهم وهذا. واحد من دوك les videurs عرفوا، قال لهم هذا الحسين تنعرفوا، هذا الحسين جليجي، معروف الحسين تنعرفوه. فين ساكن هذا الحسين؟ الحسين ساكن في الزنقة الفلانية، تما ساكن، تيدخل وكان ما تعرفوش فين تيدخل. اش تيدير هو في صنعتو؟ جليجي، تيخدم جليج البلدي. مشاو البوليس داك الحي اللي عطاهم السيد، حسب قال لهم غير الحي، وبقاو تيقلبوا داك الحي حتى عرفوا الدار ديال الحسين، وقلبوا الحسين ولقاوه، وجابوا الحسين وقالوا ليه واش تعرف هاد البنت؟ الحسين في الاول طلع للجبل، قال لهم اه تنعرفها، ولكن شحال ما شفتها، تمشي مع les bars، تمشي مع les bars، تشرب معاها، تنشرب معاها، وتصاحبتي معاها، وتقولوا تصاحبت معاها، واخا بعض المرات تمشي بوحدها، مرة معايا، مرة مع واحد اخر، مرة مع واحد اخر، مرة مع واحد اخر. شنو بيني وبينها انايا؟ ما بيني وبينها حتى شي حاجة غير خير. نمشيو معاك للدار. مشاو مع الدار ديالو، دخلوا عنده الدار، جابوا الناس ديال مصلحة الجريمة ديال التشخيص القضائي كان ديك الساعة، جابوهم، وكان ديك الساعة التشخيص القضائي في بدا تياخذ ديك التقنيات، تزادوا عليه تقنيات كبيرة ديك الساعة، وبحثوا وقلبوا ولقاو اثار ديال الدم واثار ديال الشعر اللي تاكد لهم من خلال ديك الاثارات اللي لقاو في الدار بان هناك كان ضرب وكان جرح وكان دم وكان كذا وكان كذا. وواجهوه بهذا الشيء هذا، هو يسكت وقال لهم، واعترف لهم، قال لهم شوف انا هاد البنت كنبغي ناخذها وبغي نتزوج بها ونحيدها من الزنقة ونحيدها من les bars ونحيدها من كذا، وتتقول لي واخا، وتدخل تفرق معايا، تمشي عاوتاني les bars تلقاها وتنجيبها وتندور معاها، عاوتاني تتخاصم عليها وتندير وتندير وتندير، وما بغاش ترسى. وديك الليلة كنت اتفقت انا وياها ما تبقاش تخرج من عندي ولا ما تبقاش تخرج من دارهم، صافي انا اتفقنا باش غنتزوجوا. ولقيت هذيك الليلة عاوتاني مشات للبار، ديك الليلة ديال المصيبة، وجبتها من البار جبتها هنا وتزايدت انا وياها في الهضرة وضربتها واحد الضربة، طاحت على الطابله ماتت ليا. ضربتها ببونيه طاحت على الطابله وسط المدابزه ديالي بيني انا وبينها، تندابز انا وياها وتتشادوا انا وياها، وضربتها وطاحت على الطابله، طاحت في راسها، حيت هي البنت اللي لقاوها مضروبة في راسها وماتت. وانا خفت خليت حتى 4 الصباح حطيتها قدامي على الموتور وديتها حتى لتما ورميتها وشتا مرمية تما، ورجعت هزيت واحد الباله ورميت عليها شوية رمل، انا بغيت ندفنها شوية كاع، دارت لي في خوازت في حالتي، خليتها والصلاة على النبي. اذا حسين هو اللي قتل ديك البنت، حسين هو اللي ضربها، حسين هو اللي قتلها، حسين هو اللي هزها في الموتور، هو اللي دار معها تما، هو اللي بغى يدفنها ودفنها دفنها، يمكن بدا تيدفنها و شاف النهار طلع ولا شاف الناس تيدوزو خلاها هكاك. تقدم حسين للمحكمة باعتراف ديالو واش دار. خوتو الناس لاباس عليهم، لاباس عليهم، ودخلوا عليه محامي، دخلوا عليه شي حسب تصريحات اللي كاينه جوج المحامين من الناس كبار ديال اكادير، ودافعوا عليه واحد الدفاع كبير بانه ما كانش عنده نيه قتل، ما كانش غيقتلها، وكان بغى يتزوجها، وكان بغى يحل الشريع، هو خاف، هو كذا هو كذا، وضربها وتحكم ب 10 سنين ديال السجن. يمكن دابا غتسمعوا 10 سنين ديال السجن غتقولوا لا علاش قتلها كذا كذا، 10 سنين ديال السجن حكم تحكم به شغل، لان الاحكام ما يمكنش واحد يطعن فيها، وما يمكنش انا نطعن في الاحكام نقول لهم لا وكان بغى يدفنها راك تزيدوا اكثر، كون غير قتلها غير حطها ومشى، ولكن بغى يدفن يخفى معالم الجريمة. انا ما نقولش ان هذه القضية عطاو 10 سنين. با الحسين مشى للحبس، وفي الحبس بين ديك المهارة ديالو في الخدمة ديالو، بقى تيدير ديكورات في الحبس، تيخدم هذا، تعرف الناس في الحبس، شي تيمشي تكوين مهني، كاين شي électricien تيولي électricien، شي plombier تيولي plombier، يخدم معاه في plombier. هذاك الجلش كان تيصاوبو مزيان. ومن الحوايج اللي ذكر ليا واحد السيد قال لي يا ودي خلى في السجن اللي كان فيه واحد بالسنطره في قنيطره، خلى واحد الديكور زوين بالجليج، حاجة زوينة اللي جا تيشوفها بالجليج بلدي، يعني كان حريفي. وبقى دوز 8 سنين، دوز 8 سنين وهو داخل سوق راسو والسيرة ديالو حسنه، وخرج في العفو ما كمل شيء 10 سنين. خوتو هنا جاو عنده وجلسوا معاه، قالوا لي شوف الحسين الله يعطيك الصحة، شتي الشراب والبنات فين وصلوك، انت دورتي 8 سنين من حياتك ضاعت لك، كون درتي راس المال ودرتي ودرتي وانت حريفي وانت كذا وانت كذا وانت كذا، نجوجوك ونجوجوك وحده من عائلتنا من البلاد وتزوج بها، دير الوليدات تكون على الشيطان، طلب الله المغفرة. فعلا الحسين عرفوا على واحد السيدة من بلادهم وتزوج بها وبقى عايش دنيا هانيه. الا تيدير شي حاجة الشراب البلية تيديرها بلا خبر مراته، حسب التصريح ديال الاهل ديالو تيقول لك مراته عمرها ما عرفاتو بانه كان تيشرب، هو كان تيشرب مخبي، والعادة ديالو باقي هي العادة ديالو، باقي تيمشي مرة شي ديسكوتيك تيدوز، هذا البلية هي البلية، ولكن شوية نقص من ديك الوتيره اللي كان غادي بها ديال سكايري كل ليلة، ولات مرة تيغفل المراة تيمشي. مراتو حملات، هو ولا مزيان ماديا ولا مزيان، مراتو حملات وقالت ليه انا غنمشي نولد في دارنا، ما غنولدش عندك هنايا، غنولد في الدار، انا غندير واحد الخرجه. خصنا نعرفوا بان النساء كلهم، surtout البنت اللي اول مرة بغات تولد، تيبغيو يولدوا عند والديهم وفي دارهم، او يكونوا والديهم بجنبهم. تيكون فحال الضعف، فحال الخوف، فحال كذا. واخا يقول لها الطبيب ما تخافيش، تتخاف، لان الولادة الاولى واخا يقول لها اصدقاء ديالها تخاف، ولكن تتكون امها من هنا واختها من هنا وعمتها من هنا، شوية تاخذ واحد الثقه. ثاني هما تيحنوا عليها اكثر من تتولد، وتيديروا لها شغالاتها وتيقدوا لها بداك الشيء خصها. والبنات كلهم تيبغيو يولدوا عند عائلتهم وعند امهاتهم، وهذا الشيء معروف. داو عند والديها، مشى عند والديها حطها، اتفق معها، قال لها ودي دابا انتيا غادا تولدي عند داركم، وانا ما يمكنش نجيبك، انا ديما غنجي عندك، انا بجنبك، ولكن هنا غيعاونوك بعدا على الدري حتى يشد راسو وترجع الصحة ديالك تولي شوية بخير، غنجيو للدار نهائيا. ما يمكنش غتولدي نجيبك، انا نمشي للخدمة انت باقا نافسه، يوقع. قالت لي واخا خليني عند دارنا وسير الله يعاونك، سير تخدم. خلى عند دارهم، تيمشي يخدم ويرجع، تيخدم ويرجع. حسين دخل سوق راسو، حسين راجل مزيان، ما عنده حتى شي حاجة. واحد النهار واحد البنت لقاوها مجموعة، اي حسب المعطيات اللي عندي، حسب المسطره والاخوان اللي درت معاهم اتصال، حسب مجموعة جمعه هكا، جمعها وجمع ليها رجليها، جمع ليها رجليها ويديها بحال كورها، وجبد شي واحد جبد واحد الكرده كبيرة ولواها لواها لواها تجمعها كاملة، ردها كي الكره. ولقاو هاد البنت مقتوله مرمية في واحد الجهة، ضربها الراس ومرميه في واحد الجهة مقتوله. وهذاك اللي جمعها، علاش جمعها ردها كي الكره جمعها مزيان، عرفت علاش؟ ولكن اللي لقاو تما بانها واحد التلميطه مرمية تما، تلميطه اي لما جمعها غطاها، جمعها بالقنبه وعاودها بديك التلميطه باش ردها كي الكره، باش هزات داها رماها. البوليس تعرفوا على ديك البنت من البصمات ديالها، عرفوها فين ساكنة، وعرفوها حتى هي من بنات الهوى، دوك البنات اللي تيفسدوا تيمشيو les bars les discothèques وهذا اللي شغلهم هذاك. ولكن ما عرفوش شكون هو القاتل، القاتل ما عرفوش. بقى البحث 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 والو ما عرفوش. 10 ايام من بعد، 10 ايام من بعد اكتشاف ديال هاد البنت الخدمة اللي قلنا، 10 ايام من بعد تيلقاو واحد البنت مقتوله بحوايجها ومقطعه بحوايجها ومقطعين على ثلاثة، اي شادين واحد رجلين واليدين بوحدهم، و le tronc هنا الجسد بوحدو والراس بوحدو، ومرميه في واحد الخلا. ولكن داك اللي رمى في الخلا ما رماهمش بعاد على بعضياتهم، بحال غادي رمى هذه هنا، زاد واحد 500 متر رمى هذه، وزاد ورمى. الناس اكتشفوا داك الشيء في الصباح، عيطوا للبوليس، البوليس جاو جمعوا ديك البنات، ديك البنت يا ربي، جمعوا دوك الطراف وجابوها la morgue، قتلوها بحوايجها. هنا كاينه واحد القضية مهمة. البنت الاولى في البحث ديال الناس ديال مسرح الجريمة والناس ديال التشخيص القضائي، عثروا على شي حاجة غريبة، ان ديك البنت المقتوله الاولى عندها واحد الشعر لاصق فيها في حويجاتها هنا وهنا وهنا، جبعوا داك الشعر وحلوه وقالوا بانه لا يستبعد ان هذا الشعر ديال كلب، عزكم الله، ولا ديال قط، اما قط اما كلب. هذا الشعر لاصق فيهم الشعر في حوايجهم، اي اللي قتلهم كان في شي بلاصة عايشين فيها الكلاب وعايشين فيها القطوط. هاد القضية تخات بعين الاعتبار وبقات محطوطة عند البوليس، لان البنت هذيك ما هذه تنقول لكم بنت ثانية، البنت الثانية، لان البنت الاولى اللي تصابت تعرفت بانها كانت معاه ودوز مع هذا ومشى ودوز 50 وخرج. دابا راه حسين مع مراته، ما نهضرش على حسين، تنقول البنت الثانية. لما لقاو البنت الثانية اللي كانت مجموعة طلقوها وعرفوها بنات الهوى، ما عرفوش شكون اللي قتلها. ولكن من الاثار لقاو فيها الاثار، خداو اثار ديال الضرب، اثار ديال هذه، اثار ديال هذه، وخداو البصمات ديالها باش عرفوا والديها وعرفوا عائلتها وعرفوا بان بنات الهوى تخرج الزنقة بائعات الهوى، ولقاو فيها الشعر ديال شي قط ولا شي. البنت الثالثة اللي لقاوها مقطعه بحوايجها وجابوها لقاو فيها حتى هي الشعر. هنا توضح لهم واحد القضية، قالوا البلاصة فين مات البنت الثانية هي فين مات البنت الثالثة. اللي قتل البنت الثانية قتلها في واحد البلاصة فيها قطوط او كلاب، هو اللي قتل البنت الثالثة في المكان فين كاين شي واحد عنده الكلاب ولا مربي القطوط ولا كذا، ولكن كان في الخبرة تيقولوا كذا كذا، ولكن 80% قطوط. مثلا هذا الشهر اما كلاب اما قطوط، ولكن 80% الشعر ديال القط. القط هو الشعر ديالو هو اللي تخذ بعين الاعتبار اولا، هو الاول. عاد الكلب يمكن bon. بقاو تيبحثوا حتى وصلوا للهوية ديال البنت اللي مقطعه. البنت الثانية راه ما لقاوش مولاها البوليس، ما لقاوش والو، عندهم داك الشعر اللي قلنا سميتها وكذا. البنت الثالثة، لان علاش مشاو تيقلبوا في البنت الثانية، مشاو تيقلبوا في les discothèques وفي les bars وكذا وكذا، ولكن ما تعرفوهاش، البنات ما عرفوهاش، شكون هي. مشاو للدار ديالهم وخداو التصويره ديالها وجابوها تيضربوا بها كيما داروا مع الاولى، ما عرفوهاش. يمكن عاد جات جديدة تما دخلت ذاك الميدان، بحثوا مع عائلتها شكون تيجي عندها، حتى شي واحد. فوقاش خرجت لهذا الشيء عائلتها تقول بنتنا ما ديرش هذا الشيء، ما تخرجش لهذا الشيء، وما تمشيش ل les bars، وما تمشيش لهادي، وما تمشيش لهادي، والبنات ما عرفوهاش. واش هاد البنت كانت تمشي les discothèques و les bars بلا خبار دارهم، او كانت تقول لهم انا غنمشي لشي خدمة وكانت تمشي les bars، ولكن les bars ما عرفوهاش. وانا تنعاود ناكد حيت بعض المرات مع السرد راه تنغلط، ما تحملونيش عافاك. تيقول لي الناس راجع اش تقول السي خراز، غنقولها لكم. البنت الاولى عرفوها بانها تمشي لل discothèque مصاحبه مع الحسين، وثبت بان الحسين قتلها ومشى للحبس. البنت الثانية عرفوها الناس يا ربي، عرفوا عائلتها وعرفوها، ولكن ما عرفوهاش واش تمشي للديسكوتيك ولا لا. سولوا عليها في discothèques في les bars، تصورتها ما تعرفوهاش. عائلتهم تيبرئوا بنتهم، تيقول بنتنا ماشي ديال les bars، ديال ديسكوتيك. هذه وحده. البنت الثالثة بقى لها البحث، تعرفوا عليها وتعرفوا على دارهم وتعرفوا على فين ساكنة، وبقاو البوليس يبحثوا حتى توصلوا على وحده صاحبتها اللي هي صاحبتها الرفيقه ديالها. هذيك صاحبتها جابوها البوليس وبداو يبحثوا معاها. تتقول هي في البحث ديالها، تتقول اخر مرة شفتها كنت خارجه انا وياها، واعترفت قالت ودي حنا ما عندنا شاي وفقراء، هي مطلقه وانا مطلقه، عندي وليد، عندي كذا، تعرف داك الشكايات ديالهم، وحنا تندبروا على ريوسنا. هادشي تنديرو، كل لقينا شي خدمة كون خدمناها، كل لقينا شي حاجة كون درناها، تندبروا على ريوسنا. لانه غندير واحد الخرجه، البنات من تيكونوا زوينين وما عندهمش وفقيرات بزاف اللي تيطلموا الفساد، surtout تيكونوا زوينين وهذا، حيت انت تمشي تخدم تقلب على خدمة، الا ما كانش عندها شي مستوى عالي، الا ما كانش عندها شي دبلومات تقلب على خدمة، تلقى شي خدمة طايحين، تصوب الملوي عند شي pâtissier، عند شي مول الحانوت، دير شي خدمة هنا، تخدم في شي قهوة، ولكن ديما تلقى هذاك اللي مشغلها ولا تقول client كلشي تيبغي يطمع فيها، كلشي تيبغي يديها، كلشي تيبغي كذا كذا كذا. هي حتى تلقى راسها مسكينه، واخا تبقى تخدم تلقى راسها طايحة في داك الشيء نيت. الله يحسن العون. حنا ما تنشجعوهمش على هذا الشيء، ولكن هذا الشيء يدير الواحد في راسو ويدير البنات في ريوسهم اللي تيسمعوني ويعرفوا بانه يا ودي قراي، يا ودي دير شي ديبلوم، يا ودي راه واحد النهار طيحي في هاد الهزة هادي. راه ماشي الجمال بوحدو اللي تينفع في الحياة، البنت تكون زوينة ولكن ثقافتها وقريتها والدبلومات اللي عندها. اما الجمال بوحدو الا كانت معوله غير على الزين الله اعلم، اما تتزوج شي واحد بغاها على زينها، اما تنحاف تخرج مسكينه، واحد يعطيها الاخر، واحد يعطيها الاخر، واحد يعطيها الاخر، والحاجة تبقى فيا انا، تبقى فيا انا. نطلع هذوك البنات ديال les discothèques. دوك البنات اللي ديال les bars. حنا خدمنا بوليس، كنا تندخلوا هاد المحلات، تنشوفوا، تنراقبوا، تنخدموا. البنات تيكونوا زوينين، تكونوا زوينات مساك، زوينات. للاسف شي بنات تشوفهم تاثر، تشوفهم يكونوا في دوك المواقف، في دوك الاماكن. ولكن الله يحسن العوان، انا ديما تنقولها، ولا شي واحد غيقول شي هضره اخرى، الا بقى فيك الحال تزوجها، ولا بقى الحال خدمها، هادشي اللي كاين. هذيك البنت اللي جات قالت واحد النهار كنت خارجه انا وياها، خارجين ندبروا على ريوسنا، خارجين، واحد مول الموتور وقف علينا. تتقول البنت بانه كنت خارجه انا وياها وجا واحد خينا ب T-Max موتور، عرفته البنت، وتتقول قالت ليها انا غدا مع الحسين، غنمشي مع الحسين. قال لها وعرفينا على النوع ديال الموتور. قالت لهم T-Max هذا النوع الجديد اللي ولاو دابا، لان دوك الانواع انا ما عارفهمش بزاف، كاين القديم وكاين جديد، نوع جديد. قالت لهم هذاك النوع الجديد اللي عاد ولاو كيضربوا بهم الناس في اكادير وكذا. البوليس شنو عندهم دابا؟ عندهم واحد طويل، عنده moustache، عنده T-Max جديد، سميتو الحسين. شي اللي عندهم لحد الساعة. ايوا الحسين اللي هضرنا حنا الاول، راه عارفين انه البوليس هذا خرج من الحبس، هذاك هذا خرج هادي عام ومشى تزوج وكذا، وراه في دارو خدام جديد، c'est fini fini. لا ما نعرفش يبقاو حنا ديما الحسين الحسين، وراه ماشي يبقاو شادين شي ذاكره في راسهم نعاودو نجيبو هذاك، راه الموتور جديد وغادي الدنيا هانيه، مشى غبر ما بقاش باين. وكانت عنده الخدمة هو ديك الساعة فاش بانت هاد البنت الاخرى، خليها مفاجاه. ندخلوا باش ما نتلفكمش، ندخلوا للبوليس، l'enquête ديال البوليس. البوليس بقى تيدور على موالين الماطر تيبيعوا ال T-Max، هما ماشي بزاف، ما قلال او شي ثلاثة ولا اربعة في اكادير. وبقى تيقول لهم عطينا la liste ديال الناس شرا عندكم الموتور، اخر الناس شراو عندهم الموتور. تيجيبوا لهم اسيدي حنا بعتنا 10 ديال ال T-Max، عطينا من بعتهم، واحد سميتو ادريس، واحد العربي، واحد كذا، واحد كذا، واحد كذا، زيد يلا. هذا بقاو تيقلبوا، وكل جميع الاسماء اللي جمعوا عند موالين الموتورات T-Max اللي باعوا الموتورات، جميع الاسماء اللي هذا بوينتهم وعزلوا دوك اللي سميتهم الحسين، عزلوهم ولقاو ذاك الحسين من بيناتهم. pointa ولقى واحد شرا موتور T-Max وسميتو الحسين، وذاك الحسين من بوانتاه لقاو عنده يا ربي، لقاو بوانتاه لقاو فات لقات الروح ومبغى يتقدم العدالة ومحكوم ب 10 سنين، ولكن خرج. وقالوا نمشي نسولوه ربما دنيا وزمان. مشاو عنده العنوان ديالو ما لقاوش، وقالوا من الناس مرته راه ولدات داها لعند اهلها، وهو راه خدام في طنطان. اهلها فين كاينين الله اعلم، ولكن هو خدام جليج في طنطان، الناس تعرفوا الجليجيه، راه مشى لطنطان. مشاو لطنطان تيقلبوا الحسين في les chantiers، قال فيهم الجليج البلدي، من هنا لهنا مع الناس، مع الجليجيه، مع كذا، حتى طاحوا عليه خدام شي فيلا تما تيصوب فيها. السلام عليكم السي الحسين، لاباس بخير؟ كذا كذا كذا. لقاو عنده ال T-Max، عنده لقاو عنده ال T-Max. قال له ودي غتمشي معنا لاكادير، شي حاجة مهمه. قال له مرحبا. هزوه هو الموتور من طنطان لاكادير وجابوه، بقاو تيبحثوا معاه، لقاوه ما بقاش عنده ال moustache. كان عنده moustache مبطو حتى هنا معروف به، ما عندوش moustache، ما عندوش moustache. جابوه بقاو تيبحثوا معاه. قال لي واحد البنت تما، البنت لقيناها كذا. قال لي ما ودي واش تعرفوني؟ انا تزوجت، انا ابويا راه ولدي راه المراة عندي والده، وانا راه خدام على ودي، باقي عاد رجع لذاك الحبس انا، وباقي كذا وكذا. قال لي بص واخا هكاك غادي نعرضوك على واحد السيدة تشوف واش تعرفك ولا لا. تعرفوا البوليس، وهذا ما خرجش نقولوا الناس اللي ما عارفين شيء، البوليس من تيجيبوا شي واحد يتعرف على شي واحد، ما بقاش القضية ديال ويدخل قدامه ويقول لهم هذا قدامه. لا، اليوم تيدخل لواحد القاعة وكاين واحد الزجاج ما تيبينش، هذا كيشوفهم هما ما يشوفوش، والاخر يشوفهم هكا هما راه ما يشوفوش، واخا يقربوا الزجاج قدامهم وتيبينوا. وجات ديك البنت ودخلوا با الحسين وسط واحد 10 ديال الناس، وقالت لهم ورينا شكون هذاك. بقات تشوف، قالت لهم هذاك هذاك، وراه محيد ال moustache، والوقت اللي داها كان عنده ال moustache، انا عاقل عليه. خرجوا شافت الموتور، قالت لهم هذا الموتور. با الحسين قالوا لي نمشي معاك للدار، نمشي معاك لدارك. قال نمشيو اسيدي لداري، انا تتكذب عليا وكذا وكذا. سي الحسين حل الباب ولقى واحد المجموعة ديال المشاش تما، واحد شي اربعة المشاش، شافوه المشاش عرفوه، كان اللي طالعين فوق واحد الحيط هبطوه مربي دوك المشيشات، من تيكون تما راهم معاه، من ما تيكونش تما راهم تينقزوا تيخرجوا برا ما عرفين تيعيشوا، هما غير سمعوا الباب تيتحل المشاش قراب جاو عنده تيتحكوا عليه. واحد البوليسي حسب اخواني اتصلت بهم، واحد l'inspecteur تيقول، واحد l'inspecteur قال الرئيس ديالو تما في عين المكان، هما معاه تيديروا البحث في الدار ديالو، قال لي شوف دار في الرئيس ديالو، قال لي شتي جاك الشهر ديال ديك الثانية وديال هذه راه هما المشاش الثانية اللي ما عارفينش شكون مولاها، قال لي مشاش. ولقاو corde معلقه في واحد الحيط تما، corde كبيرة قهويه ديال النيلون، وتعرفوا قال لي ديال ال corde اللي مكتفى بها الثانية اللي كتفها وجمعها وداها على الموتور. هزوا ديك ال corde وخداو عينات من دوك الخطوط بمساعدة الناس التقنيين، وقلبوا الدار مزيان، وداو واحد الشاقور لقاوه تما، وداو واحد الموس لقاوه تما، والغريب ان واحد الجنويه لقاو فاقي فيها الدم، وجمعوا كل شيء وداو با الحسين، حطوا لي داك الشيء قدامه. الحسين علاش درتي هذا الشيء؟ الشعر عطى في البحث في المختبر ديال نفس القطوط، هذاك الشعر اللي تلقى في الاولين من دوك القطوط ديال تما. با الحسين ما لقى ما يقول، علاش درتي هذا الشيء الحسين؟ حسين وحل هو يعترف، قال لهم هذوك ما خصهمش يبقاو حيين كاع، هذوك دوك بنات الهوا بنات الزنقة ما خصهمش يبقاو حيين. قال اش تتقتلهم؟ قال لي ما تنحملهمش انايا، ما تنحملهمش. كيفاش تتقتلهم؟ تيغفلهم تيعطيهم حسب التصريح ديالو، تيبقى جالس معاهم تيشربوا تيسكر مزيان، تيدور وراها تيجبد داك الشاقور تيعطيها للراس، كيما دار الاولى عطاها للراس قتلها، كيما دار الثانية عطاها للراس وقتلها، كيما دار الثالثة قطعها للراس وقطعها بحوايجها باش تسهل عليه على الموتور. يمكن الثانية مع ديك كان غيجمعها يمكن ضرب فيها شي تماره ولا ما عرفت، قال اللهم قطع اطراف، دا الطرف الاول والطرف الثاني والطرف الثالث. هاد النوع ديال القتلة تنهضر عليهم انا، اللي تيقتلوا البنات اللي هما بيعة الهوى، البنات ديال الزنقة، البنات ديال استغفر الله، البنات اللي تيفسدوا مثلا في les bars discothèques تمشيو مع الرجال. هاد النوع ديال القتلة كاينين في فرنسا. كان واحد في فرنسا لقاو قاتلوا واحد المجموعة ديال البنات، شي 13 بنت كلهم ساكن بنات ديال الزنقة. واحد في امريكا معروف كان تيقتل البنات خاصين ديال الهوى. واحد في روسيا كان تيقتل البنات ديال الهوى، دوك البنات ديال الزنقة تيشدوا تيديهم. وعلاش هادو؟ علاش يمشيو لهاد البنات؟ علاش هاد الحسين يمشي لهاد البنات؟ ما يمشيش لبنات اخرين، يمشي للرجال يقتلهم، قتال كون بلي بالرجال ولا قتل الرجال ولا قتل الدراري الصغار ولا كذا. علاش هو هاد البنات؟ اولا الحقره ديال ديك البنات، الحقره تيدوزو من طريق الحقره. ثانيا سهلة يديها فين ما بغى، بنت سهلة يديها فين ما بغى، يديها يصيدها في الاول يبين لها بانه معقول ومزيان وكذا، يديها تعشى تشرب، يبين الفلوس قدامها، والمسكينه اللي كيخدمتها تتبعو فين ما بغى. الا قال لها مشيو لوطيل تمشي، الا قال لها مشيو لداري تمشي، الا قال لها مشيو تمشي. طرت الخبز ديالها، client ديالها. واغلبيه البنات اللي تقتلوا ما قتلوهمش هذوك الناس في الخلا ولا قتلوهم في كذا، تيقتلوهم في ديورهم، تيديها لدارو، في دارو بوحدو هو وياها، والله تيدير فيها اللي بغا. الحسين هادشي اللي كان تيدير، تيحقر هاد البنات ومتحقرهم. ما قالش علاش، واش فات شي وحده دارت ليه شي حاجة في حياته؟ ما قالش، قال لهم انا هكا صافي، حتى وحده عمرها ما دارت ليا شي حاجة، عمر شي وحده ما دارت ليا شي حاجة. وفي البحث اللي داروا البوليس تيقول لي ذاك الضابط، قال لك واحد البنت واحد النهار قالت لهم شتي ذاك الحسين اللي ديتو على البنت، ذاك اللي قتل ذاك الحسين حتى شدوه تتعاود ليه، قالت لي انا فايت مشيت معاه. قال لهم قالت لهم ما كان تيشرب معايا، قالت مرة تيدير لي بالدعاء تيضربني لوجهي، مرة تيتفل عليها، مرة تيسبها بوحدو، قالت لك بوحدو، قالت لهم بوحدو. مرتين تعطيها بتصرفيق راسها، مرتين تفهم شحال تيطيحها. قالت لهم عقت به بحال الحمق ونغفلو وخليت جلابتي وهربت، علقت هربت. قالت لهم علقت نقصت وهربت، ما شداش وما قادش ترجع الجلابه وما قادش déclarer به، لان اش غتمشي تقول لهم انا مشيت مع واحد نسد معاه ونشرب معاه وراه تيطرشني ولا كذا؟ ما يمكنش. حنا باقي ما عندناش داك الحق ديال هاد الحقوق هذه، باقي ما كاينش شي حقوق. مثلا وحده تكون تتفسد تمشي عند واحد تقول انا مشيت نفسد معاه ودار ليا، يمكن عندهم برا، يمكن غتكون عندنا حتى حنا في المستقبل حقوق تتزاد تتزاد تتزاد. واحد الناس حنا يكون حقوق لدوك البنات اللي داها وتكرفس عليها او داها ما خلصهاش، غتكون هناك عقوبه وتكون كذا وتكون كذا. حنا ما عندنا شيء، لان الدين ديالنا حنا ما تيخليش هذا الشيء هذا وما تيبغيش هذا الشيء هذا. والقانون راه حتى هو من الركائز ديالو تيتركز على الدين وعلى الثقافة ديالنا وما عرفت. ولكن السؤال اللي مطروح دابا، فين خرج الحسين؟ الحسين تحكم بالاعدام، اعدام، وخصو تحكم بالاعدام، تحكم بالاعدام، مش غير تحكم، واخا الاعدام عندنا ما تيتنفذ شيء، تحكم بالاعدام. والحسين دوز في السجن 9 سنين ومات، مات في السجن المركزي بمدينة قنيطرة، توفى ومات 9 سنين، مشى لقبره، إعدام، الله أعلم. شفت أنا لأنه قبل ما يموت في السجن تيمرض في السجن، ومن تيمرض في السجن تنقولها للشباب، راه من تيمرض في السجن راه ماشي معاك امك وباك واختك وجيبوا لي الدواء، عطيهم Doliprane، جيبوا لي الوساده، حيدوا لي هذه وحده راسي ولا با. باش تيدخلوا هاكي بقيتي شوية مزيان شوية صافي نطفي التنين وسكتنا صاحبي حتى الليل كله انت ها ها مالك اصاحبي وصبر شوية. هذا هو مات، راه مات. تيجيو تيدخلوا تيهزوه تيديو كاع داك l'infirmerie ديال السبيطار، يمشي ما ينعس ولا حتى تنعس وصافي. اش بغيتي يدير لك؟ الدواء بيناتهم غير الدواء، يدقوا لك شي برا الدواء هاكينتك الله يعاون العاونات. الا كتب على شي واحد مات له 9 سنين ومات بعد ما تحكم بالاعدام. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم، والله يحفظنا ويحفظكم من هذا النوع ديال القتلة، والله يحفظ بناتكم من الانحراف اللي تؤدي للرذيله والفساد وال discothèque وال bar. الله يحفظكم. والبنات اللي تيديروا هذا الشيء هذا الان الله يحسن عوانهم، الله يحسن عوانهم. وكل وحده تتبع الطريق هذه ديال ال discothèque وال bar، الا ما لقاتش تنقول الله يحسن عوانهم. واحد السيد رجل اعمال عنده اعمال في طنجه، عنده اعمال في الخارج، عنده مشاريع في الخارج، عنده مشاريع في طنجه. مرته عايشه في الخارج، ولادو عايشين في الخارج، هو تنتقل ما بين طنجه والخارج، ما بين فرنسا والطاليان وداكشي، عنده مشاريع كبيرة. عايش بوحدو في واحد الفيلا، تيعيش بوحدو، الا واحد المراة تجي تشطب ليه مرة وهذا ولا تقادي وتمشي في حالتها ولا هذا ولا هذا اللي فاش يحتاج ليها. ولكن هذا السيد هذا كان مبلي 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 بجميع الملاوات، تيشرب، تيقصر، تيمشي مع النساء، تيدير كلشي. هذيك الفيلا ديالو مرة مرة تيجي عنده شي صحابو، عنده شي 4 صحابو تيجيو مرة مرة عنده الفيلا، تيقصروا معاه تيشربوا معاه وداك الشيء. واحد الصباح مشى عند البوليس مع الصباح، السلام عليكم. السلام. قال لهم اخويا عندي واحد المشكلة في داري. قال لي شنو؟ قال لي واحد السيدة لقيتها مقتوله في الدار ديالي، مقتوله في الدار ديالي. هاد السيدة شنو العلاقة عندك بها؟ هاد السيدة تجي عندي، انا ما كذبتش عليكم، هاد السيدة خليله ديالي وتجي عندي. دابا اللي عطا الله عطاه. السيدة ما وصلنا للموت، انا خصني نقول كلشي اللي ليها ليها. الا كانت غنتهم غير من الفساد والهزه اللي بغا يوقع يوقع. السيدة ديالي وعزيزه عندي وتندور معاها ومزيانه وتنخليها في الدار وتمشي وتجي وكذا وكذا وكذا. انا كنت مسافر لمراكش، انا ما خليتهاش في الدار، ما خليتهاش. انا ما تنجي للدار عاد تنعيط لها معاها، عطيها لا ساروت ولا هادي ولا هذيك. انا مشيت نسافر لمراكش، عندي خدمة في مراكش وبت مراكش، والصباح جيت لطنجه، حليت الدار ديالي تلقى السيدة مقتوله مضروبة راسها، شي حاجة ضربوها حديده ولا الله اعلم، راه باقا كما هي. مشى معاه البوليس، مشى معاه للدار، حل الساروت، تيشوفوا الباب، الباب ما مهرش، لا سيدي محلول بالساروت، محلول بالساروت، شي واحد، السيدة مضروبة. جالسة في واحد ال fauteuil مضروبة راسها، بحال كانت جالسه، جا شي واحد من اللور ضربها ب fauteuil. البوليس قلبوه هنا، قلبوه هنا، لقاو شي بصمة في الكوزينة، تيقول المهم داري هادي، مشيت غير نهار، ربما البصمة كاينه هنايا. قلبوا هنا، قلبوا هنا، قال bon، شكون تيجي عندك؟ داو الكوميساريه، داو المعاينه، هزوا البنت داوها لمستودع الاموات. قال لي شكون تيجي عندك للدار؟ قال لي مودي انا ما نخبيش عليكم، انا عندي اربعة صحابي تيجوا عندي للدار، وهادوك تيجيبوا البنات، ماشي ما تيجيبوهمش، كل واحد عنده بنت تيجيبها معاه، وكاين بعض المرات تيجيبها تيجي غير هو وياها، تنتلاقاو كاملين. بعض المرات تيعيط عليه تقول لي فلان انا غادي للدار، صافي دير غيجي شي واحد للدار عندي، يجي مع ديك البنت خليله ديالو، تيقولها لي وتيقول الدري تيقول نخليهم نمشي بوحدي للدار، تيمشيو عندي للدار، كل ما عطيهم السوارت، بربعه بهم عطيهم السوارت، وتعرف البنات اللي تيجيو معاهم. تصريحات خطيرة هذه، السيدة دخلت كل شيء في دقه واحده. داو هذا السيد في المحضر ديالو تيقول هذا الكلام، عرفهم على دوك الربعه صحابو، بقاو تيعيطوا عليهم واحد بواحد. تيجي السيد l'APJ، تيدخل l'APJ، تيدخل، تفضل جلس، عندك الساروت ديال الدار ديال فلان؟ عندي يا سيدي. تمشي عنده، تمشي عنده، تمشي عنده شي بنت؟ لا ما تنديش البنات، تنديش البنت، لا ما كديتش بنت. ديتها واحد المرة، ديت واحد السيدة شحال هادي شي شهر، جبعوهم بربعة، هما من جاو بربعة دوك خياتنا، الاخر شاهد فيهم بان اعطيكم انا الساروت، كلكم اعطيكم السوارت، كلكم تجيبوا البنات، وعارف انت البنت تجي معاك، وعارف البنات تجي معاك، صحاباتكم عارفينهم انايا تيجيو معاكم، شنو تخربقوا عليا؟ واش انا مشيت سافرت لمراكش تلقى انا السيدة ديالي مقتوله انا في الدار؟ شنو التخربيق هذا؟ شنو؟ تلقى الطابله عامرة، حيت هو خلى الطابله عامرة، طابله والقراعي والروينه، شكون اللي فيكم جا ورايا؟ شكون اللي جا؟ البوليس قال خياتنا شوفوا بلا ما تبقاو تعوجوا لهذا الشيء ولا هذا الشيء ولا هذا الشيء، اللي معاه شي وحده يقول لنا معايا فلانه، نعرفوها في كانت، واش كانت معاه ما كانتش معاه، جات للدار وقبل شي وحده دات الساروت وخرجت عليه، ومشات جابت واحد خور تما، تساطحت مع السيدة قتلتها. من بال هذيك السيدة هذيك كانت عندها rendez-vous مع شي واحد تما، صيفطو مشى لمراكش، ومشات جابت الساروت وعاود دخلت دخينه وقتلها. خصنا نعرفوا الحقيقة على اتمها، ما كاين لا هذه لا ديك. ثلاثة اعترفوا بانه عندهم بنات الخليلات ديالهم تيجيبوهم، وعرفوهم على دوك البنات. البوليس مشاو جابوا دوك البنات، كل وحده تدوز في الحساب، وتدوز كما تنقولوا حنا في l'enquête في الحساب. انت مصاحبه مع هذا، يا سيدي، تتخرجي معاه، يا سيدي، لان الروح هذه شنو تقول؟ والله ما انا، كاينش الله ما انا، هذا هضر معاك الروح، روح طاحت تما، ما نتهضرش معاك حنا في ستي مع الفساد، مشيتي مع هذا، ما تيهمناش، نعرفوا غير البرنامج ديالك فيك انت، واش ما كنتيش في ديك الروح، ما داخلش في ديك الروح، جاوبينا. البنت ما تشوف ما قدام امر واقع تتقول الصراحة انا تمشي معاه، ولكن سيدي هذه 15 يوم ما مشيناش. الاخرى تقول هذه سيمانه ما مشيناش، الاخرى تقول هذه خدا وخدا، ولكن تعترفوا بانهم عندهم علاقة مع دوك الرجال وتيمشيو معاهم هما صحاباتهم من مده، وتعترفوا بانهم بعض المرات كانوا يجلسوا قصاره كاملة تيحضر من الدار، وديك البنت اللي تقلات وتعرفوها وتتمشي معاها وتيبغيها وتبغيه وكذا كذا كذا كذا، وتيقولوا حنا ما عارفينش علاش غيقتل هذا السيد هذا، الا هو بتهم ما عرفناش غيقتلها ولا شات تقتل هذه البنت هذه، علاش تقتل؟ مشاو للدار ديال ديك البنت المقتوله، تيسولوا دارهم، تما ودي عنده علاقة بها، وحنا ناس ما عندناش شيء، عندنا غير الله، ويجيب لكم ديالنا خدامه معاه وتيخلصني، وحنا غاديين بهذا الشيء هذا بان خدامه معاه، الشيء اللي كاين سيدي. الا عندهم معاه شي علاقة، هذا التصريحات ديال امها هي اللي عندها، ما عندهاش باها، الا عندها شي علاقة معاه سيدي الله اعلم، حنا ما عارفين شيء. واحد، حنا قلنا ثلاثة، الرابع جاب واحد البنت، جابها قال لهم هذه اللي معايا، جات ديك البنت قالت لي انا معاك، قلت انا معاك شحال باش تفارقت معاك؟ لا انت المهم مشينا عند الدار ديال الخينه، قالت لي حنا مشينا عند الدار الخينه 6 شهور هذه وتفارقتي معايا، وليتي تمشي مع فلانه الموظفة تمشي معاها ودابزنا عليها ونوضنا الصداع. يا شوف هذيك كانت تمشي معاك، لاش جايبني انا للبوليس؟ لاش جايبني؟ لاش جايبني تقول لي هذيك راه معايا؟ جيب هذيك. بل يقول لنا سي واش عندك شي وحده اخرى تعرفيها انت؟ هذه تعرف وحده، ايه كان معايا ومشى معاها، ولا تيمشي معاها تيخرج معاها. قال لي خاينا انت ماك خدام تتخربق، تمشي مع واحدة اخرى، عندك واحدة اخرى تمشي معاها. دور في الاخرين قال تتعرفوها خاينا؟ قال لي تنعرفوها مع واحد الموظفة كما تيقولوها بعيني محدورين. ومالكم ساكتين موجود من جات ديك البنت تتقابحكم عاد قلت ولا تمشي مع واحدة اخرى. قال ما ودي حيت مجوجه ما بغينا صداع. هو تا هو عطاف قال سيدي انا عندي السيدة مجوجه موظفة مجوجه تمشي معاها، ودابا اللي عطا الله عطاه تنجي معايا اللي ولات صاحبتي الاخرى. اما الاخرى هذيك كانت معايا غير قلنا زمان دنيا وزمان تبغى تنتقم جات لتما ولا شي حاجة، اللي ما كان لا بغات تنتقم لا والو. قلنا شكون اللي معاك دابا رسمية هذه قلتيها بحثنا معاها، جيبوا الموظفة. مشاو جابوا الموظفة من مقر العمل ديالها بلا ما نقولوا الوظيفة اللي تابعه ليها، بلا ما نقولوا شكون اللي مجوج بها. مشاو جابوك الموظفة. الموظفة حنا غنسولوك على حاجة وحده، الله يرضي عليك، انت راك عندك علاقة بهذه وكاين الشهود هو اللي هو تيقولها هذه خليله ديالك. شوف قال راه علاش هو قال هذه خليله ديالو وانت مجوجه وهو مجوج؟ علاش؟ الهضرة خطيرة، لانه شاف قضية اخطر من الفساد، اخطر من العلاقة غير الشرعية، وخطر هو ان كان روح طايحة وانت خصك تجاوبي على هذا الروح فوق جابك. اخرى وحلات بقات تبدا ديك المرة لا الله ينجيني مرت الراجل هضره خاوية. في الاخر من شافت الشهود ضدها هو ضدها كلشي ضدها، وكاين ما يثبت بان صاحبته قالت لهم انا معاه ولكن انا مشيت معاه تما شي 3 المرات، ولكن هذه مده ما مشيناش. تمشي لواحد كاسوني عند واحد صاحبو اخر، واحد اخر تمشي عنده. من الاخر ما ذكرتيش انت هذا الاخر. قال ايه واحد السيد تمشي عنده ما بغيناش نجبدوه في هذا السطاع وكذا وكذا. قال لا غتجبدوه في هذا السطاع هذا. الله حفروا حتى الجدر. جاو جابوه واحد خينا حتى هو جا متزوج عنده واحد كاسوني مخبي على مرته زور فضيحة. قال لهم تيجي عندي مرة. عمرك مشيتي ما عندك خينا؟ قال لي لا عمري ما مشيت عندهم، عمري ما جيت مع عندك الدار تقول لي انتوما. ما يقول لك عمري جيت معاك اخويا؟ قال لي لا عمري ما مشى معانا. انت يلاه واحد النهار سلفتيه الدار او شي مرة سلفتيه الدار مع هاد الموظفة. قال لي ايه تيجيو عندي بجوج. صافي شي اللي بغيناك حنا، انت ما عندك حتى شي حاجة، انت سلفتي غير باش هاد الموظفة تسد فمها مابقاش تهضر، مابقاش تقول لي كذا كذا. صافي ثبت بانك معاه وتمشي مع هاد الدار وهاد الدار، mais هاد الدية ما جيتيش لهاد الدار. مالك علاش خايف؟ ما عندك والو، عندك غير مشكلة مع راجلك. حنا غنعلموه وغيجي لهنا. فين علمو راجلها وجا تما الراجل مسكين ما كانش على بالو هاد المراة غدير شي حاجة. تيقولوا الناس ديال الامن اللي خدموا هاد l'affaire هادي نخدم عندهم المسطره وتيشرحوا لي، تيقولوا الراجل حماق هبل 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 هبل، ما قالش هذيك غدير هاد الفعلية هذيك، تجي في وقتها. قال لهم الدار تدخل في وقتها ما تدخلش فين، الا خرج شي خرجه وترجع، الا خرج هذا ما يمكنش. الاخر تيقول ما انا مده وانا معاها تنخرجوا وتنمشيو وتنقصروا وكذا وكذا وكذا. c'est dommage نقولها بالفرنساويه، للاسف للاسف للاسف. ذاك الراجل مسكين تحك عنده وليدات، تحك في هاد الضربة هذه، ولات المراة داخله في l'affaire تاعها ولا عندها affaire اخرى ديال الخيانة الزوجية ومرطه في قضية ديال الموت وتبحثوا معاه واش عندها علاقة ولا لا. السيد الاخر شاد فيهم تيقول لهم واحد في هادو هو اللي جا ورايا، الاخرين خداو البرنامج ديالهم كامل. فين كنتي البارح؟ كنت انايا زيت. فين مشيتي؟ مشيت لعند كذا زيت. اذا كل واحد تيقول لهم البرنامج ديالو فين كان، وكل واحد تقول لهم ديك البنت اللي كانت معاه فين كانت، ماشي جاو تما ولا كذا، لا فين كنتي بعدا في ذاك النهار، فين كنتي النهار الصباح اللي جا السيد يديكلاري بان المراة مقتوله، انت فين كنتي في النهار اللي قبل، فين كنتي في النهار اللي غتوقع فيه الموت او في الليل اللي غتوقع فيه الموت. صافي 24 ساعة قلنا فين كنتي، بشوية عليك. هنا فين تيكون البحث فيه تمار عند البوليس، واحد انت تجلسو قدامك وتيبقى يقول لك مشيت هنا ومشيت هنا ومشيت هنا ومشيت هنا، ماشي غير يقول لك مشيت هنا ومشيت هنا وصافي، غيقول لك مشيت هنا يلاه نمشيو هنا، ومشيت هنا يلاه نمشيو هنا، وجلست في القهوة ما عادش جلستي في القهوة مع 6 ما عادش حيتي من تما تقريبا 7 يلاه للقهوة، اجي الكارسون اجي هنايا قول لنا هذا الباح تعقل فاش جيتي عنده سربيتي قهوة، تيقد كارسون يقول ايه، تيقد كارسون يقول اخويا ما عقلتش، شوف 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 ما عقلتش، خصو يبرر نفسه هو، الا ما كارسون ما عرفكش من بعد القهوة فين مشيتي، البلاصة اللي تيقول فين مشيتي تمشي تسول ودير محاضر ويجاوبك الواحد، لا جا عندي ما جاش، جا كان عندي كان واقف عندي، ترجع لمراتو. لان دابا شو وقع المشكل، البوليس اضطروا يعيطوا على العيالات وخياتنا، يعيطوا عليهم، يعيطوا الراجل ديال الموظفة وعيطوا العيالات ديال خياتنا يجيو يحضروا، لانه ثابتة خيانة زوجيه راه هي كاينه. باش يقول راجلها البارح فين كان، واش بات عندكم في الدار ولا ما باتش عندكم في الدار، واش كان ولا ما كانش. والمراة خصها تعرف، خصها تجاوب بعدا الراجل واش كان عندها في الدار، دخل ولا ما دخلش ولا كذا ولا كذا. perquisition domicile، قلبوا لي الدار، ربما شي حاجة تتم ديك البنت، يلقاو شي حاجة étrange، جاب اش جاب معاه البارح، ما جاب معاه البارح. والمراة تتعرف بانه راجلها راه مكحله في الضربة الاولى، ويلي انا ري، في الاخر تيقول لها سكتي كان ما انا بغيت تتابعيه، هو قدام المحكمة تابعية تابعية، نديرو المحضر ديالك ديال المتابعة وداك الشيء. وبحثوا حتى هي، وهذا البحث يطلب وقت على دوك الربعه فين مشاو فين جاو فين كدا وكدا وكدا. دازت واحد اسبوع وما رجعوا عند الشريف. قالوا لي الشريف دابا تعطينا انت هاد المشية اللي مشيتي نتايا اللي سافرتي لمراكش، فين مشيتي وفين بتي ومن نزلتي؟ قال لهم انا دزت من l'autoroute وشديت الطريق. ماش خرجتي؟ ونقول لك مع ديك 6 الصباح مشيت، 6 الصباح شديت الطريق لمراكش. عاد من مشيتي؟ عند مشيت شفت واحد الشغالات ديالي مع شي ناس تلاقيت معاهم، وبت عند واحد الصديق ديالي، بت عنده قصرنا انا وياه وبتنا في الليل تما، خرجنا درنا شي دور على les bars وكذا وبت عنده. قالوا لي يلاه نمشيو لمراكش، نمشيو تما نشوفو هادشي. واتي صحاب لي زعما غيقول هضره، غيقول لك مراكش، غيقول له عيط لك مراكش واش جا عندك ولا ما جاش؟ رجعوا فحالنا. لا، قال لي يلاه معاه. مشاو لمراكش. فين مشيتي؟ مشيت الصباح وصلت، فطرت في الجهة فلان فلانيه، يلا معنا الجهة فلان فلانيه. السلام عليكم. السلام، هاد السيد جا عندكم وفطر؟ قال ما عقلناش، ما فين فطر، فوقاش جيتي؟ جينا مع الصباح فاش دخلت فطرت عندكم، انا كنت جالس ليه. شكون سرباك؟ والله ما عقلت شكون سرباك، ما عندوش ما يثبت بانه فطر تما كاع. يلا دخل، يلا لمراكش. فين السي مراكش؟ تجمعت مع شي اصدقاء، عيط عليهم اللي اجتمعتي معاهم، عيط عليهم من جيتي مع الصباح، عيط على هاد الاصدقاء، عيط فلان، عيط فلان، عيط واحد جوج صحابو. جاو جوج صحابو، البوليس استقبلهم، قال لهم هاد السيد راه وحده ميته في دارو، باش تكونوا على بال، وحده ميته في دارو، راه هو جالس في البيرو بوحدو، حنا عيطنا عليكم على هاد الاساس، واش هاد السيد جا البال عندكم واجتمع معاكم هنايا؟ قال لهم لا ما جاش عندنا، صاحبنا عندنا مشاريع بيناتنا ولكن ما جاش عندنا. عيطوا على السيد اللي قال لك بات عنده، جا السيد قال لك ايه جا عندي في الصباح تلاقينا انا وياه، شربنا قهوة مشى في حالته. بات عندك؟ لا. قال لي ما باتش عندك؟ قال لي ما باتش عندي. اتصل بك تليفون، اتصل بي وجا عندي. ولكن قال لي واحد الكلمة، قال لي يا ودي لا سولتك مادام سولك عليا قلت له بات عندك، قالها لي، قال لي سولتك مادام ديالو تتعرفني وتتعرفها وهي برا في الخارج، وقال لي سولك شي حد عليا قول لي بت عندك، انا راه بت مقصر وما خصني صداع. الاخر من سمع كاين روح كاين نموت، قال لي ما باتش عندي اخويا، عمرو ما بات عندي. وضربوه في الجوف المواجهة، قال لي انا ما بتيش عندي. تقول بت عندي انت ما بتيش عندي، كيما واجهوني جوج اخرين، قال لا حنا ما كملناش معاك، اش درنا اش درنا. البوليس رجعوا لواحد البحث اخر، رجعوا لواحد البحث اخر، لان الاخر معلم ومطور وعايش برا وعايش هنا، وداك التشبات ديالو الخطة اللي دار، جبدوا واحد القضية اخرى، قال لي ودي نشوفوا l'autoroute مع دزتي انت. بقاو تيقلبوا، مشاو l'autoroute، l'autoroute عنده الكاميرات في بلاصة منين داز، بلاصة فين داز جاهز اللي هو ال péage فين داز، تيقلبوا بشوية عليهم مع المسؤولين مع المهندسين ديال l'autoroute، عطاو السيارة ديزا، السيارة ديزا مع 12 الليل، 12 الليل شادة الطريق في l'autoroute، ماشي في 5 الصباح ولا كذا، مشيتي في 12 الليل. مالك الشريف تلفتي ولا تلفتي؟ وانا كنت شارب، انا خرجت وشديت الطريق وكذا، و 12 الليل ماشي 5 الصباح، كنت مع 5 الصباح ناعس في طنجه وشديتي الطريق، وهذا l'autoroute كنت مع 12 الليل انت راك شاد الطريق، وال poste الاول راك فيه مع 9 الليل شاد الطريق، وشديتي مع 10 وصلتي هنا مع 11 وصلتي هنا مع 12، النمرة ديال الطوموبيل راه كاينه، حنا ما ديناش كاميرات راه هكاك. والحمد لله على الكاميرات اللي عندنا في المغرب، بينوا بزاف بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الجرائم، ونافعين نافعين نافعين بزاف. وهنا من هذا المخرج تنقول للناس استعملوا الكاميرات، استعملوا الكاميرات، استعملوا الكاميرات. خفتي على دارك، خفتي على الفيلا ديالك، خفتي على الفلاحة ديالك، خفتي على بيروك، خفتي على كذا، الكاميرا تدير 4 ريال. ديروا الكاميرات. السيد الوقت اللي تيقول هو ما دايش فيه. في هذا الوقت اللي كان هو تيبحثوا معاه في هذه l'affaire هذه، مستودع الاموات، scène de crime، الناس مكلفين بالجريمه، خداو عينات من الظفار ديال البنت، خداو شي حوايج من الظفار ديال البنت، وجاو عنده هو، داو l'ADN ديالو، خداو ليه من l'ADN، داو. هو تيصحاب غا جاو، حل فمك، حل هادي ديال هادي، وراه مشاو ما غيديو والو. مشاو تيقلبوا، هما يلقاو في ظفار البنت شي حاجة شاده، شي طريفات ديال الجلد microscopiques، ما تيبانوش، ولكن عندهم بانوا بان هذاك السيدة هذاك الشيء اللي في ظفارها ديالو هو في l'ADN. خداو لي l'ADN ديالو كاين تما. شدوه وما يجيو ما يعريو، عراو، تيلقاو صدرو كله مقموش. من النهار الاول مخبي صدرو جالس، تلقاو صدرو كله مقموش من هنايا، عنده داير واحد ال col monté ديال هكا، عنده جرح هنايا، عنده هذا. السيدة اكد بان l'ADN اللي في ظفار البنت ديالو، اثرات ديالو. واجهوه جايز ديال l'autoroute، واجهوه بالشهادة ديال دوك اللي قال صحابي مشيت عندهم، واجهوه ب l'ADN، هو يسكت، عنده ما يقول وما لقى ما يقول. انا تناقشت معها وقتلتها، ضربتها وقتلتها. اعترف، اش غيقول هنايا؟ اش غيقول؟ والله ما انا. اعترف، ناقشت معها وقتها. ولكن شنو وقع لك بيناتكم؟ ها مناقشه. كيفاش مناقشه؟ مناقشة وقف بيناتنا، ناقشنا. المهم خصام وصافي، خصام وصافي، غير خصام وصافي. اعترف بانه هو قتل البنت، بانه كان معها في الدار، والاسباب لم يحددها. ما قالش، قال لك انا معاها وتناقشت معاها وقلت لها وتشادينا تشادينا تشادينا، تغلبتها وطيحتها وهذا وهذا. شديت داك الشاقور تما وانا كنت موجدو، كان موجد الشاقور حدا ال fauteuil، جلست على ال fauteuil، الشاقور عطيتها. ولكن البوليس شنو لقاو؟ لقاو واحد جوج بنات واحد المرة مضروبين تاهما في الراس ديالهم ومقتولين ومرميين. وداك البحث ما خرجش، ما عطاش شكون القاتل. وداك المدة دازت على واحد المدة تقريبا شي عامين، جوج بنات مقتولين من بنات الهوى، من بنات ديال كيما تنقول ديال الديسكوتيك وداك الشيء. ومن هنا دبروا عليك الضحيه. شكون اللي قتلهم؟ شكون؟ البوليس مشاو لهاد الطريق، تيقولوا هاد السيد جاب بنت من البار، تصاحب معاها وجلسها معاها في الدار وبقات معاها في الدار، واحد النهار قتلها وما تيقولش علاش، ما تيقولش السبب القتل. تناقشت معاها، لا يكون النقاش خرج في هذا الشيء، والبنت شادت معاه في الليل، انه ناض تيخنق فيها ولا شي حاجه، شادت معاه وشادت، بغات تدافع راسها وقتلها. ودوك البنات حتى هما هذا نفس المشكل اللي عندهم، واحد قتلهم. شكون هاد الواحد؟ ما تعرفش هاي. ولكن من خلال البحث ورجعوا داك ال dossier الاول اللي لقاو، هو اللي قاتلهم. قاتل بالتسلسل، قاتل بالتسلسل، قاتل مريض. وبحثوا معاه لقاو نفس القضيه، داهم الفيلا وطب فيهم جوج وقتلهم وشدهم جوج، زمتهم ورماهم وسافر. هذاك السفر الاول خرج به لبرا، خرج به لبرا، ni vu ni connu. وهذوك البنات من خرجهم ما خرجهم، ما خداتش الشهود اللي شافوا راكب معاهم في الطوموبيل ومشاو. غير هو من ديك الحانه، هذيك الديسكوتيك، من تما خرج دوك جوج بنات، ودازت الايام وخرج هاد البنت هي من تما. رجل مريض، tueur en série كما تيقولوا، قاتل بالتسلسل. لقاو دوك البنات هما تا هو ديالو بجوج ديالو، حكار تاع دوك البنات مساكن، تيتعرف معاهم، تيجيبهم، تيغويهم بالفلوس وداك الشيء. ونهار تجي ديك الشعلة اللي فيه ويجي ديك المرض اللي فيه، تيطلع في واحد la pulsion، تطلع في واحد الوقت تيهجم، كيما هجم على ديك البنت، لانه هجم عليها حسب البحث اللي مع البوليس بان ديك البنت فاذا به هجم عليها وبقى يضرب، بقى تتشد ما تشد، هو موجد ديك هذا. ومشاو جابوا ديك المقده مصوبه مقاده باش تيضرب، ديك الاداة بحال ديك coupe-coupe باش تيضرب، جابوها مقاده ماضيه موجده، فيك حاطها هنا. كانت البنت هنا كيما درت هنا، اي انه حطها قبل ما يتناقش مع البنت، حطها في واحد الجهه، قال لهم طيح تاع ال fauteuil، مديت يدي جبدتها، وكان تيجرها ال fauteuil، كاينه هذيك ومقله خلاها فوق ال fauteuil طايحة مضروبه، بول دارها. لكن جابوا لها ظفارها ولقاو الجروح فيها وداك الشيء. ودار ديك السينما، هزيتي الضربة انت، قتلتي البنت مع شي 9 الليل وسديتي. مسحتي كلشي وقديتي، ما خليتي والو، خليتي غير البنت طيحه وخليتي القراية بالعاني وداك الشيء بانه كان مواليهم. مسحتي البصمات ديالك، ما كاين شي تما، لان البوليس ما جاو تيقلبوا على البصمات فوق الطابله كامله، ما تيلقاوش البصمات فوق الطابله. كي يعقل كان واحد مجموعة الناس ما كاينش البصمات؟ هل يعقل كاين شي بصمات ديالهم في الكوزينة؟ تيقولوا تندخل الكوزينة تنخرج. ولكن هاد القصاره هذه اللي ما تفادت ما كنتش حاضر بها. انا عندي اربعة ناس عاطيهم الساروت، هما فلان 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 فلان. وجاب دوك الناس صحابو ودخلوا دوك الناس في الخيانة الزوجيه، فضيحة مع عيالاتهم، فضيحة مع اولادهم. ديك الموظفة حتى هي فضيحة كبيره، لا في الخدمة ديالها مع الموظفات ديالها، لا مع راجلها. شتوا اربعة العائلات وهو الخمس. وما هو زوين هو ان مراته هو في السجن، ومراته صيفطت ليه الطلاق من برا، تقص ولا قال لك في الحبس الناس اللي كانوا معاه ولا يهضر بوحدو، حماق حماق حماق. مرته تقول صافي ما بقاش راجلي، وهي مكلفة داخله معاه في دوك المشاريع، ما بقاش راجلي. وطلقاتو. شكون اللي غيزورو؟ شكون اللي غيجي عنده؟ surtout هذوك اللي تهم واللي جرهم، ماشي تهمهم، دوك اللي جرهم معاه عندهم عائلات كرهوه، شي واحد كرهوه الناس ديال المدينة كرهوه، مابقاش تيحملوه كاع. ما كان تيجي عنده حد في الحبس. بقى في الحبس عايش واحد العيشة مرته خايبة خايبه، لانه ما عنده لا زيارة لا هذه لا ديك. حتى مرته حبسات عليه من اللي قطعات عليه من لهيه. كي غيدير؟ تشوف المشاريع ديالو والخدمة ديالو كلشي مشى، انه مبلي بالقتل وقتل ديك البنت مسكينه، صيفطها ضربها راسها. والديها تيقولوا كانت خدامه معاه وحنا مساكين، ما تتقول وتناكل مع طرف الخبز. شو مسكين ديك البنت جا حالو وهو يطب فيها. شوف هذوك صحاب السوارت اللي شادين كل واحد ساروت، كل واحد جايب مع بنت اخرى، كلشي مشى تكربيت، كلشي مشى للحبس. احنا في خدمنا واحد المرة، وحدين دايرين واحد الدار تيجيو واحد المجموعة ديال وحدين خدامين في واحد الشركة بوحدهم كلهم، ودايرين واحد خلينا عاطيه الشركة دار ديال العمل، زعما المنزل الوظيفي عطيها لي، هو دايرها مرته ما عايشاش ما عايشه في اسفي، هو دايرها تيمشي تا نهار السبت عند مرته ولا ما يمشيش سيمانه سيمانه، وداير هذيك داير فيها garçonnière، داير فيها تيجيو صحابو كل ديال الشركات يجلسوا هذا ما هذا كذا ما كذا. وتا واحد النهار لقاو بنت في الجرده ديال ديك الدار، بنت ديال الجرده ديك الدار مقتوله، وهي ما مقتولاش، البنت مريضه وشربت وشد عليها داك الشراب وهي cardiaque ماشي صحيحه، خرجت اللور تتقيا تقيا طاحت ماتت. هي مشات في ديك الجرده في الظلام، طاحت في الجرده بقات تقيا وماتت. وما تيقولوا سلتات، مشات في حالها، خلات تمشي في حالها سكرانه، خرجت راه الباب محلول شوية ما خرجت من الباب حتى واحد ما طاحت فيه، يمشي للجرده ليه يخبيها في الجرده ميت. الصباح من لقات البنت مقتوله ميته، جاو البوليس قالوا لها مقتوله، مع من كانت مع من كانت، جروا كلشي ديك المجموعة ولاو تيجيبوا تجابوا كاع دوك اللي في المعمل، دوك الستة معاهم السبع معاهم الشاف معاهم هذا البنات، غدا شقول غدا المحكمة. في الخرجه بالله l'autopsie عطى بانها راه ماتت بكذا كذا كذا، ولكن كان الحبس اش تديروا تما، كان فلان كان هذه كان هذيك الحبس، هادشي تيوقع بزاف. اش بغينا بهاد الصداع كاع، اش هاد الروينه هذه الواحد ديها في ولادو ديها في دارو ديها حتى الا بغيت شي منكر تستر، تستر تخبى تخبى تخبى. شوف garçonnière اش دارت، garçonnière بالسوارت كل واحد تيضرها، ها هو في الاخر ما لقى ما يدير، هو عنده هز في راسو الخطة فيها غنقتل نمشي لمراكش نجي لمراكش، يقول هذا عندهم السوارت وغنجيبو دوك من السوارت، حيت هو عايش في الخارج تيصحاب غيفتلنا يفتل البوليس ديالنا وبعدين. والله لا فتلتي البوليس ديالنا بالله، والله دوختيهم بالرب. جابهم كل واحد حقه، هو تهمهم وجرهم جرم كل واحد حقه، هاك انت ديال الحبس، هاك انت مشى تا هو الحبس، كل واحد حقه. عائلة تشتو ولا الشكوك ما بين دوك المتزوجين ولادهم وهذا وهذا. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل وهذا الشيء، الحلقة تكون فيها شي افاده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي ندخل في الحلقة directe، واليوم درت جوج حلقات متشابهين، ما بغيتش نفرقهم على جوج، درتهم بجوج. وقعوا في مدينة قنيطره، تكلم بهم عابد حميد بودير، هو اللي كان رئيس الدائرة، هو اللي تكلم بهم حميد بودير، من الارشيف ديال السي حميد بودير. هذا الشيء هذا اللي شفناه وطلعنا عليه وقرينا انا وياه وهضرنا عليه انا وياه، هاد الحلقات هادو تنحييه. واحد جوج صحاب مصاحبين، بيناتهم واحد 10، واحد ما تيخبي على واحد، اسرارهم معروفة بعضياتهم، تزوجوا بجوج، ما عندهمش وليدات، باقي ما عندهمش وليدات. بقات علاقتهم مزيانه، عيالاتهم تصاحبوا بعضياتهم، هذه تتعاود لهذه، الاخرى تتعاود ليها، حتى حاجة بيناتهم ما مخبيه. واحد النهار كما العادة كما مولفين، واحد عرض على واحد، قال لي غتعشى معايا في الليل. الاخر قال لي لا غيخليني، لا هذا مشغول وكذا. قال لي والله تتعشاو. قال لي ودي جبت شي حاجة زوينة ومشيت لمرصد الحوت وجبت الحوت وكذا وعلى حسابك وهذا، ودرنا بحسابك انت ومدام غتجيو عندنا ونقصروا هذا وهذا وهذا. الاخر كان عنده شي اشغال بقى تيتهرب. الاخر قال لي انا ماشي شغلي، انا غنعرفكم تجي تتغدى وصافي، غتجيو تعشى وصافي. قال لمرتو وجدي العشاء، وخاف الاخر ما يجيش، صيفط مرتو عند الاخر للدار. قال لي سير قولي لمرتو راه درنا مع العشاء عندك ينساو كذا، كان الديور كانوا بيناتهم قراب. مرتو مشات عند اخرى قالت لها تصنتي لي راه العشاء عندنا في الدار، راجلي قال راجلك وراجلك تيتهرب ماشي شغلنا، انا غنوجد خصكم تجيو السلام. هاد الناس كانوا ساكنين في دور الصفيح في واحد الدوار، يعني راه تبنى دابا ولاو ديور، كان ديك الساعة غير دور الصفيح. كان ساكن في دور الصفيح، وهذاك السيد جا عند صاحبو ذاك الضيف، جا عنده جلسوا تيهضروا يتكلموا. واحد الساعة عيطت عليه مراته للكوزينه، مرت مول الدار عيطت عليه، قالت لي فين ال dessert؟ ما جتيش ال dessert. قال لها كيفاش؟ قالت لي ما جتيش ال dessert وصيتك، وهاد الناس حطوا لهم ماكله بلا dessert، سير جيب ال dessert. الاخر قال لصاحبو انا جاي. قال لي فين غادي؟ قال لي انا جاي. قالت لي غادي غير تسخر. مشى خرج يتسخر، تسخر وتعطل، تعطل بزاف. واحد الوقت جا دخل جا معاه ال dessert، ولكن جا هذيك الفيستا ديالو من هنايا، la veste ديالو عامرة بالغيس بالرمل، من هنا عامرة بالغيس، وواحد القميجه ديالو مقطعه. ودخل عندهم قالوا لي مال في هذه الحاله؟ حيد الكبوط ديالو، حطو ديك الفيستا ديالو، الكبوط اللي كان لابس حيدو، حيد القميجه. قال لهم اودي دايز من هنايا، وصلت حدا الخضاره وانا نلقى واحد جوج تنعرفهم بجوج تيدابسوا خدامين تيتعاركوا بعضياتهم، عطيني نعطيك.